بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. حل علينا نعمته وبركته ورحمته من الآن وإلى الأبد أمين. كريا ليسون كريا ليسون، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك أمين. المجد الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفايتنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. نسألك ونشكرك أيها السيد الرب يسوع المسيح ابن الله الحي الأزلي الكائن في النور قبل كل الدهور، نور من نور. أنر يا رب عقولنا وقلوبنا وأضيء أفهامنا لنفهم كلامك المحيي، وأقمنا من ظلمة الخطية القاتلة للنفس، واجعلنا مستحقين أن نكون مستقيمين في عمل الخير والصلاح، وفي وقت مجيئك الثاني المرهوب لتدين فيه العالم فلنستحق سماع ذلك الصوت المملوء فرحا وبهجة وعزاء وسرورا ونعيما من فمك الإله القائل: تعالوا إلي يا مبارك أبي، رزق الملك المعد لكم قبل إنشاء العالم. نعم أيها الرب إلهنا، وفقنا أن نكون في ذلك اليوم وتلك الساعة بغير خوف ولا عيب ولا انزعاج ولا سقوط ولا انحراف، ولا تؤاخذنا يا رب بكثرة أثامنا. اصفح يا رب عن جميع سيئاتنا وزلاتنا وغلطاتنا وهفواتنا، وارفع يا رب عنا وعن جميع العالم الموت والغلاء والوباء والفناء والجلاء وسيف الأعداء ومؤامرة الشياطين وشر الحريق والغرق ومقاومة الأشرار وكيد الفجار وجور السلطان. ابطل مؤامرة المعاندين لنا. اللهم إنك ربنا وإلهنا، تراءف علينا ولا تطرحنا في بحار المهالك ولا عقاب المسالك، لكن نجنا واحفظنا واسترنا وانهضنا من الملل والضجر والتواني والكسل، ولا تدع العدو الشيطان يضغينا بواسع الأمل، بل نبه عقولنا وأيقظ قلوبنا من نوم الغفلة وتسويف العمر باطلا. اللهم اترك أثامنا واصفح عن زلاتنا، ولا تذكر خطايانا ولا سيئاتنا، ولا تغضب علينا ولا يدم غضبك إلى الأبد. ارحمنا يا رب ثم ارحمنا، فإننا ضعفاء ومساكين وفي بحار خطايا غارقين، فإليك نصرخ ولك نسجد وبك نعترف وإليك نرغب. لا تقطع رجائنا يا سيدي من رحمتك، ولا تغلق باب رحمتك في وجوهنا، بل بفضلك خلصنا وإلى رحمتك وفقنا، وصوتك الفرح اسمعنا. اللهم طهرنا وطهر قلوبنا من الأفكار الخبيثة النجسة الرديئة. ابطل عنا يا رب وعن كل شعبك كل الأحلام والخيالات والهواجس الشيطانية. أقمنا يا الله من كل سقطة وبلية. ثبت فينا يا الله الصبر والرجاء والمحبة والإيمان الأرثوذكسي، واحسبنا من خرافك اليمينية، واجلسنا مع الذين يتكئون في وليمتك السمائية. اغفر لنا كل اسم وذنب وخطية، وحصلنا بحسن جنود ملائكتك النورانية، فإنه ليس لنا خلاص إلا برحمتك، واتكالنا عليك وأمنا بيك ورجعنا فيك. اقبل منا يا رب دعائنا في هذا الوقت الحاضر وكل الأوقات، وكل الذين أمرونا وأوصونا أن نذكرهم في الصلوات والقداسات والقناديل والتذكارات، الأحياء منهم والأموات. اذكرنا يا رب نحن وإياهم بالصالحات في أورشليم السمائية في ملكوت السماوات. امحي يا رب سيئاتنا، والذين أساءوا إلينا اترك لهم ولنا. برحمتك يا رب خلص نفوسنا أجمعين. يا رب خلص شعبك، بارك ميراثك، رعاهم وساسهم إلى الأبد. خلص الذين في الشدائد والضيقات والأحزان، حل المأسورين من رباط الشياطين، اشبع الجياع من الخيرات، عزي صغير القلوب والنفوس، أقم الساقطين، ثبت القائمين، رد الضالين، عل الأرامل والأيتام، اسعف المعوزين. أعطي بركة لثمار الأرض، مزاجا طيبا للهواء، نموا للأشجار، صعودا كاملا لمياه نهر النيل يا رب وكل الأنهار. بارك في الندى والأمطار، أعطي قناعة للمحتاجين، اوفي عن المديونين، اجمع شتات المتفرقين، اقبل توبة التائبين، اقبل اعتراف المعترفين، اعطي فهما للموعظين، احكم يا رب للمظلومين. املأ قلوبنا فرحا وبهجة وعزاء وسرورا ونعيما، لكيما إذا لنا كفافنا في كل شيء نتناهى في الأعمال الصالحة المرضية. بارك يا رب في الغلات بالبركات السمائية. بارك يا رب إكليل هذه السنة بصلاحك. بارك يا رب البازر والزارع والغارس والحاصد، كما باركت لبني إسرائيل في غلات العام السادس. بارك يا رب في اجتماعنا هذا وكل اجتماع الشعوب الأرثوذكسيين. احفظ لنا وعلينا حياة وقيام أبينا السيد الأب البطريرك
بابا المعظم أنبا تودروس الثاني بطريرك هذا الزمان وشريكه في الخدمة الرسولية أبينا الأسقف المكرم أنبا يؤنس، خلصهما يا رب وخلص شعبهما من جميع البلايا والتجارب والأحزان، وكذلك شركائه في الخدمة الرسولية أبائنا المطارنة وأبائنا الأساقفة وأبائنا القمامسة وأبائنا القصوص وأخواتنا الشمامسة، أبائنا الرهبان وأخواتنا العلمانيين والذين أتوا وحضروا واشتركوا معنا في هذه الصلاة وكل صلوات الأرثوذكسيين الآن طالبين مغفرة خطاياهم ورحمة لنفوسهم. باركنا وباركهم، حللنا وحللهم، اغفر خطايانا وخطاياهم الماضية والمستأنفة، الذاتية وغير الذاتية، الليلية والنهارية، الظاهرة والخفية. أدم يا رب عمار المجامع والكنائس المقدسة والبراري الأرثوذكسية والشيوخ الساكنين فيها ومدبريها وخدامها ومن بها. اجعل الأمن والسلام والطمأنينة بينهم واغضى العدو الشرير تحت أقدامنا وأقدامهم. لا تجعل له فينا ولا فيهم نصيبا، لا بضربة شمال ولا بضربة يمين. احفظهم بيدك العالية وذراعك الحصينة. نجينا يا سيدي من التجارب الرديئة والأشراك المنصوبة المرئية وغير المرئية. اذكر يا رب أبائنا وأخواتنا وأمهاتنا وأهلنا وأقاربنا ومعلمينا وأولادنا الروحيين والجسديين وسائر بني المعمودية أجمعين. اذكر يا رب الذين لهم معنا تعب وشركة. اذكر يا رب الذين أكلنا وشربنا من كدهم وتعبهم وقونا في منازلهم وعطونا من أيديهم. عوضهم يا رب عوض الفانيات بالباقيات والأرضيات بالسمائيات. املأ بيوتهم ومخازنهم من كل الخيرات. عوضهم يا رب عوض 31 و60 و100 وغفران خطاياهم في ملكوت السماوات. اذكر يا رب الذين أحسنوا إلينا وإلى إخواتنا المساكين بجميع وجوه الحسنات محبة فيك وكراما لاسمك القدوس. باركهم. اذكر يا رب المهتمين بالصعائد والقرابين والمحرقات والخمر والزيت والبكور والبخور والستور والنذور وكتب القراءة وكل أواني المذبح جميعا. عوضهم يا رب عن عطاياهم بغفران خطاياهم، وهب لهم في هذا الدهر الحاضر الحياة الهنيئة وفي الدهر الآتي الحياة الأبدية. اذكر يا رب أبائنا وأخواتنا الذين سبقوا فرقدوا وتنيحوا في الإيمان المستقيم بالمسيح. نيح يا رب نفوسهم أجمعين في أحضان أبائنا القديسين إبراهيم وإسحاق ويعقوب وفي كورة الأحياء في فردوس النعيم. أما نحن الأحياء فأعنا على خلاص نفوسنا ودبر حياتنا حسب إرادتك الصالحة. تفضل يا رب اذكر حقارتي وذلي وضعفي، أنا الشقي غير المستحق الوقوف بين يديك. من أجل كثرة خطاياي وذنوبي لا ترذلني. أقم يا رب قرن خلاص شعبك بإشارة صليبك المحيي. فرجك يا رب عند الشدة، عونك يا رب عند الكرب والذلة. خلصنا يا رب وخلص كل من في شدة ومرضى شعبك اشفيهم. اجعل يا رب شعبك المسيحيين الحاضرين معنا والغائبين عنا أن يكونوا مباركين محللين من فمك الإله، من مشارق الشمس إلى مغربها ومن الشمال إلى اليمين. اقبلنا إليك كما قبلت اللص اليمين وأنت على خشبة الصليب وهبت له فردوس النعيم. اذكر يا رب الأيتام والأرامل والمنقطعين والعاجزين والذين ليس لهم أحد يذكرهم. اذكرنا يا رب نحن وإياهم في أورشليم السمائية. اذكر يا رب والمسافرين في البر والبحر والهواء والسعر والسهل والوعر والأودية والطرقات ورؤوس الجبال والتلال والمغاير والذين في المطابق والسجون والذين في السبي والنفي والمأسورين والمربوطين برباط السلاطين والشياطين. ردهم وآت بهم الجميع إلى الميناء سالمين غانمين كاسبين رابحين معافين نفس الجسد والروح. اجعل يا رب يسوع المسيح صلاتنا هذه أن تكون مقبولة أمامك بغير رياء ولا كبرياء ولا عظمة ولا افتخار ولا عيب. أعنا يا الله على رضاك، أعنا على العمل بوصاياك، أعنا على سكرات الموت وما قبل الموت وما بعد الموت، إنك أنت إله صالح طويل الروح كثير الرحمة والتحنن. اللهم اجعل باب كنيستك مفتوحا أمام وجوهنا على ممر الدهور والأزمان وإلى آخر كل زمان. ارحمنا يا الله كعظيم رحمتك بشفاعة ذات الشفاعات معدن الطهر والجود والبركات. سيداتنا كلنا، فخر جنسنا العذراء البتول الزكية القديسة مريم، شهيد المكرم ماري مرقس الإنجيل الرسول كروز الديار المصري، كافة الملائكة والآباء والأنبياء والرسل والشهداء والقديسين والسواح والعباد والنساك المجاهدين والذين أرضوا الرب بأعمالهم الصالحة منذ آدم إلى آخر الدهور. ولك نسجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها. أمين.
قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم لنا بخلاص نفوسنا. عندما نقف أمامك جسديا انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. بارك الرب يا عبيد الرب. المجد لك يا محب البشر القائمين في بيت الرب في ديار بيت إلهنا. المجد لك يا محب البشر. بالليالي ارفعوا أيديكم إلى فوق أيها القديسون. بارك الرب. المجد لك يا محب البشر. يباركك الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. المجد لك يا محب البشر. فلتدنو وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني. المجد لك يا محب البشر. ليدخل ابتهالي أمامك كلماتك أحييني. المجد لك يا محب البشر. تفيض شفتاي التسبيح إذا ما علمتني حقوقك. المجد لك يا محب البشر. اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو تلاوتي. المجد لك يا محب البشر. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. المجد لك يا محب البشر. ضللت مثل الخروف الضال، اطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد لك يا محب البشر. المجد للأب والابن والروح القدس. المجد لك يا محب البشر. كينين كأي كيستوس إونستوني ونعمين زوك ساسي فيلانيس روبي بيقو فيوت نيم بشيرين بلن مائث أوبا بيجنتين ونمشاينين تنيينتي روامين زوك ساسي فيلانيس روبي بيقو ناك بميرو من عاثوس بيقو انتك مافن بارثينوس نمنيث وابتيرو انتاك زوك ساسي فيلانيس روبي زوك ساسي أومونوجينيس أغية رياس إليسوني مازوك ساسي فيلانيس روبي معرفتن فنجيف نوذي مارو غوري فولن جينيف غاجي تيرو مارو فوتي فول خايت هي ام بفو انجي او اني فانس مستم بفرانس او باب زوك ساسي فيلانيس روبي إكلا أوزي معرف شو بيخن بي اسمو إيهان شو إنشون مهانذ فانذ إذ إيري إم بيك أو شب شويسك إي أو ننايث فوتو أو إيري رويغو إم بيك اسمو. أمين الليلويا كريا لايسون كريا لايسون كريا آلايسون توتي أبو سنجي مويسيس نمن شيرن بإسرائيل إيطاي هوذين تيب شوي سوا أفغوس إثرو بجي مارن هوس إيب شوي جيخن أو غرافيت شي أو إثون موتشاسي ثو أفور بيورو إيفيوم وفويسوس نم أورب هبسي فولهيغو يفشو بينين وسوتيريا Ai pepanuti tinatiun afifnutim payutin achas. Oisibet khomkhe minni vosib shois bebevran neverchot sente faraonim tivgum tirs. Avvero efyum hansod ben anavati senet restati savgul kochin efyum en shari. Avhob seri ego unjibim o av oms. اخري ابتشيك مفريتين وأوني يمينك يا ربي تمجدت بالقوة. يدك اليمنى يا إلهي أهلكت أعداءك. بكثرة مجدك سحقت الذين يقاوموننا. أرسلت غضبك فأكلهم مثل الهاشم. وبروا غضبا وقف الماء وارتفعت المياه مثل السور. وجمدت الأمواج في وسط البحر. قال العدو إني أسرع فأدرك وأقسم الغنم وأشبع نفسي.
وأقتل بسيفي ويدي تتسلط. أرسلت روحك فغطاهم البحر وغطسوا إلى أسفل كالرصاص في مياه كثيرة. من يشبهك في الآلهة يا رب؟ من يشبهك ممجدا في قديسيك؟ متعجبا منك بالمجد صانع العجائب. مادت يمينك فابتلعتهم الأرض. هديت شعبك بالحقيقة. هذا الذي اخترته وقويته بتعزيتك إلى موضع راحة قدسك. سمعت الأمم وغضبات والمخاض أخذ سكان فلسطين. حينئذ أسرع ولة أدوم ورؤساء المؤابين أخذتهم الرعدة. ذهب كل سكان كنعان وأتت عليهم الرعدة والخوف. في كثرة ساعدك فليصيروا كالحجر حتى يكتاش شعبك يا رب، حتى يكتاش شعبك هذا الذي اقتنيته. أدخلهم وأغرسهم على جبل ميراثك وفي مسكنك المعاد، هذا الذي صنعته يا رب، موضعك المقدس يا رب الذي أعدادته يدك. يا رب تملك منذ الأزل والآن وإلى الأبد، لأنه قد دخل إلى البحر خيل فرعون ومركباته وفرسانه، والرب غمرهم بماء البحر. أما بنو إسرائيل فكما يمشون على اليابسة في وسط البحر. فأخذت مريم النبية أخت هارون الدف بيديها، فخرج في إسرها جميع النسوة بالدفوف والتسابيح. وبدأت مريم في مقدمتهن تقول: فلنسبح يا رب لأنه بالمجد قد تمجد الفرس وركب الفرس ترحما في البحر. فلنسبح يا رب لأنه بالمجد قد تمجد. قطعان انقطع ماء البحر والعمق العميق، صار مسلكا أرض غير ظاهرة، أشرقت الشمس عليها وطريق غير مسلوك ماشوا عليها. ماء منحل وقفا بفعل عجيب معجز، غرق فرعون ومركبته وعبر بنو إسرائيل البحر. وكان موسى النبي يسبح قدامهم حتى أدخلهم برية سيناء، وكانوا يسبحون الله بهذه التسبيحة الجديدة قائلين: فلنسبح يا رب لأنه بالمجد قد تمجد. في صلوات موسى رئيس الأنبياء: يا رب انعم لنا بمغفرة خطايانا بشفاعة والدات الإله القديسة مريم. يا رب انعم لنا بمغفرة خطايانا وشمك بخريستوس نمبكيوت أغاثوس نمبنغمس أبابجيك أكسوتي إمون. الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته قدام جميع الشعوب، نورا تجلى للأمم ومجدا لشعبك إسرائيل، والمجد لله دائما أبديا أمين. ترنا ماريا تشيرون بيسني سوسي تصميسينا مفنوتي بي لوغوس ان صوتي تيريرين تبستوينوبي تتعزفيري والخنسنوني إن يساب يجفوت انت آرون اتعفيري ايفو الخوري ستشوني متسو اف اوينتي بوسنيس تاسميز بخريستوس بنوتي ان اومسمي اتشنس برمان رومي اس او Imparsenos edvefai
Onnivensecisi emmotasoitithi otokoseth oabense univenanon hontento beheserin ashnifnai itenebres veianto bimai Romi simutero dikeos sois oab Maria jitimas nutiniskin intenis oab Petokin Christen schwoten tarun nemteres oab interes toinovi Golem bitovo sachonem savolotiskin in kadaron manshod benedikeos Netangwante betrisim chorasentenes miser zoxazin nemakerismos es befatischisiem moaxios Enanem nologem profetikon jeaf sajet vitafawef tayotivakis oevin tivinishtin oru انتهوت طبعا ششنف نعيهيت النبرز بين تطم ويرومي 7 مرات كل يوم من كل قلبي أبارك اسمك يا رب الكل ذكرت اسمك فتعزيت يا ملك الدور وإلى إلهها يسوع المسيح إلهنا الحقيقي الذي أتى من أجل خلصنا متجسدا وتجسدا من الروح القدس ومن مريم العروس الطاهرة وحول حزننا وكل ضيقنا إلى فرح قلب وأتى للكل فلنسجد له ونرتل لأمي مريم الحمام الحسنان ونصرخ بصوت التالي القائلين السلام لك يا مريم أم عمانوئيل السلام لك يا مريم خلص أبنا آدم السلام لك يا مريم أم الملجأ السلام لك يا مريم تأهل الحواء السلام لك يا مريم فرح الأجيال السلام لك يا مريم فرح هابيل البار السلام لك يا مريم العذراء الحقية السلام لك يا مريم خلاص نوح السلام لك يا مريم غير الدنس الهدئة السلام لك يا مريم نعمات إبراهيم السلام لك يا مريم لك الغير مضمحل السلام لك يا مريم خلاص إسحاق القديس السلام لك يا مريم أم القدوس السلام لك يا مريم تأهل يعقوب السلام لك يا مريم ربوات مضاعفة السلام لك يا مريم فخر يهوذا السلام لك يا مريم أم السيد السلام لك يا مريم كرازة موسى السلام لك يا مريم والدة السيد السلام لك يا مريم كرامة صموئيل السلام لك يا مريم يا فخر إسرائيل السلام لك يا مريم ثبت أيوب البار السلام لك يا مريم الحجر الكريم السلام لك يا مريم أم الحبيب السلام لك يا مريم مثل الملك داود السلام لك يا مريم صديقة سليمان السلام لك يا مريم رفعات الصديقين السلام لك يا مريم خلاص شيء السلام لك يا مريم رفاء المياه السلام لك يا مريم علم حسقيال السلام لك يا مريم نعمة دانيال السلام لك يا مريم قوة إيليا السلام لك يا مريم نعمة أليشع السلام لك يا مريم والدة السيد السلام لك يا مريم أم يسوع المسيح السلام لك يا مريم الحمام الحسنة السلام لك يا مريم أم ابن الله السلام لمريم التي شهد لها جميع الأنبياء وقالوا وظله الكلمة الذي تجسد منك بوحدانية لا ينطق بمثلها مرتفعة أنت بالحقيقة أكثر من عصارتها الممتلئة نعمة ما هي العصا إلا مريم لأنها مثال بتوليتها حملت وولدت بغير مباضعة ابن العلي الكلمة الذاتي بصلواتها وشفاعتها افتح لنا يا رب بالكنيسة أسألك يا والدة الإله اجعل أبواب الكنائس مفتوحة للمؤمنين فلنسألها تطلب عنا عند حبيبها يغفر لنا دعيت يا مريم العذراء الزهرة المقدسة التي للبخور التي طلعت وأظهرت من أصل رؤساء الآباء والأنبياء مثل عصا هارون الكاهن أظهرت وأوثقت ثمرا لأنك ولدت الكلمة بغير زرع بشر وبتوليتك بغير فساد فلهذا نمجدك فوالدة الإله اسألي ابنك ليغفر لنا أمين الليل يا كريا لايسون كريا لايسون كريا آلا
جو خريستوس وغاثوس بيالي لو يجبنا شبشايني وني فولي مفنوت انتيني نوت يالي لو جبنا شبشايني وني فولي مشوس انتيني تشويس اللي إيت إيرين هالنشتين شبيلي ما فاتفلي لو تصنع اللي في أولي خنوكات يالي لو يجبنا شبشايني في تفتقروا إن بيكاي جني مؤوه اللي لو يجبنا شبشايني في تصميون عن الشبه فرويني ما فاتفلي لو يجبنا شبشايني إبري أشيشين تبيه اللي لو يجبنا شبشايني بيون منيسي وبكسوسي انت بيقورها اللي لو يجبنا شبشايني تفشارينا كمن منو شميس ياللي لو يجبنا شبشايني وابئين بإسرائيل إيفو الخنتوميت ياللي لو يجبنا شبشايني خن أوجيجس أماين مؤشوف شبتشوس ياللي لو يجبنا شبشايني في تفورجي في يوم شاريخ عن فرج اللي لو يجبنا شبشايني وافئين بإسرائيل مير خنتفميت ياللي لو يجبنا شبشايني وعفور بينهم فرعون تبقوا متير سيف يوم شعري اللي لو يجبنا شبشايني بطبين بفلوس إيفول إنري بشافي اللي لو يجبنا شبشايني في طبين هما وإيفول خنو بترعين كون شوت اللي لو يجبنا شبشايني بتفشارين عن نشتن أوراء اللي لو يجبنا شبشايني وفقوتين عن أوراء إبقوين شبير ياللي لو يجبنا شبشايني سيون بورو انتني أمور يوسالي لو يجبنا شبشايني نموجب أورو انتز بصان اللي لو يجبنا شبشايني أفتين بكاهي في كليرونومي اللي لو يجبنا شبشايني في كليرونومي بفوق بإسرائيل اللي لو يجبنا شبشايني في توضعنا ذكرنا لرب اللي لو يجبنا للأبد رحمته وخلصنا من أيدي أعدائنا اللي لو يلنا للأبد رحمته الذي يعطي طعاما لكل جسد حي الليل لنا للعباد رحمته واحمد إلى السماء الليلويا لأن إلى الأبد رحمته واحمد رب الأرباب لأنه طيب وصالح الليلويا لأن إلى الأبد رحمته فلنشكر المسيح إلهنا مع المرتل داود النبي لأنه خلق السماوات وجنودها وأساس الأرض على المياه الكوكب العظيمان الشمس والقمر جعلهما ينيران في الفلك أخرج الرياح من خباياها نفخ في الأشجار حتى ظهرت مطران على وجه الأرض حتى انباتت وأعطت ثمرها أخرج ماء من صخرات وسقى شعبه في البرية صنع الإنسان كشبهه وصورته لكي يباركه فلنسبحه ونرفع اسمه ونشكره لأن رحمته كينة إلى الأبد بصلوات المرتل داود يا ربنا لنا بمغفرة خطايانا بشفاعة والداتنا القديسة مريم يا ربنا لنا بمغفرة خطايانا يتن برز بينت بخور استنفنتني أنجلوس ويسانه متنان بكوي بولنتن النوبك اسمروت آليثوس بكيوتنا غاثوس إن بالنظمس أواب جياكي أكسوتي أمون. الهوس الثالث تسبحة الثلاث فتية القديسين في وسط أتون النار. لكل إنسان قدامه مشكلة صعبة ملهاش حل
وشايف إن آخرتها موت، ويسلم لإيد ربنا. وذا إلهنا الذي نعبده يستطيع أن ينجينا، زي ما قالوا ال3 فتية. أول ما دخلوا وسط أتون النار ابتدى الهوس الثالث، وظهر ربنا ضلل عليهم، حتى ريحة النار ما كانتش موجودة في لبسهم. كل الناس اللي شافتهم مجدت ربنا. ده الإنسان الروحي بيعمله وسط التجربة، إنه يشهد لربنا ويمجد ربنا ويجعل مجد ربنا ينتشر. ربنا يديني ويديكم نعمة. نصلي من كل قلبنا. أمين. هللويا. كيريا لايسون، كيريا لايسون، كيريا لايسون. مباركون أنت أيها رب الآبائنا، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. مباركون اسم مجدك القدوس، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. مباركون أنت في هيكلك المقدس، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. مباركون أنت أيها الناظر إلى الأعماق الجالس على الشروبيم، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. مباركون أنت على عرش ملكك، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. مباركون أنت في فلك السماء، ومتزايد بركة ومتزايد علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جماعة عمل الرب، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها السماوات، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع ملائكة الرب، سبحوا وزيدوا علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع المياه التي فوق السماء، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع قوات الرب، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الشمس والقمر، سبحا وزيدا علوا إلى الأبد. بارك الرب يا سائر نجوم السماء، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الأمطار مع الأندى، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها السحاب والرياح، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع الأرواح، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها النار والحرارة، سبحا وزيد علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها البرد والحار، سبحا وزيد علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الأوية والأندى، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الليالي والأيام، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيها النور والظلمة، سبحا وزيدا علوا إلى الأبد. بارك الرب أيها البرد والسقي، سبحا وزيدا علوا إلى الأبد. بارك الرب أيها الجليد والساك، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها البروق والسحاب، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الأرض كلها، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الجبال وجميع الأكام، سبحي وزيدي علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع ما ينبت على وجه الأرض، سبحوا وزده علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الينابيع، سبحي وزدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها البحار والأنهار، سبحي وزدي علوا إلى الأبد. بارك الرب أيتها الحيتان وجميع ما يتحرك في المياه، سبحي وزدي علوا إلى الأبد. بارك الرب يا جميع طيور السماء، سبحي وزدي علوا إلى الأبد.
بارك الراوية والوحوش وكل البهائم سبحي وزدي علوا إلى الأبد. اسمه بشويني يشير انتني رومي واشتمي بشوي سوسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشوي بإسرائيل وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشويني ويلمتم بشوي وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشويني في عيكنتم بشوي وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشويني ابن المان بسيشين تني اسمي وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشويني ثواني سيفي يتخن بوهيت وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشوي سنانياس أزارياس ميسائيل كدانيل وسيرو فاريهو تسبحاني. اسمه بشويني ترسل بستيم بشوي سفنو تنتنيني هوتي وسيرو فاريهو تسبحاني. رتلوا للذي صلب عنا وقبر وقم وابطال الموت وهناه سبحوهم وزدوه علوا. اخلاع الإنسان العتيق والباس الجديد الفاخر واقتربوا إلى عظم الرحمة سبحوه وزدوه علوا. يا جنس المسيحيين القصوص والشمم سعتوا مجدا للرب لأنه مستوجب سبحوه وزدوه علوا. هلم لنا يا ثلاث فتيا الذين رفعوا من المسيح لهنا وانقذهم من إبليس سبحوه وزدوه علوا. من أجل إلهك مسيا المانح الأحسن هلم إلينا يا حنانيا سبحه وزده علوا. يا عزاري الغاير عشية وبكرة والظهيرة أعطي مجدا لقوة الثالوث سبحه وزده علوا. فها هو ذا عمانوئيل في وسطنا ميسائيل تكلم بصوت التهليل سبحه وزده علوا. اجتمعوا وثابير جميعا تكلموا مع القصوص وسبح الرب يا جميع أعماله سبحوه وزدوه علوا. السماوات تنطق بمجد الله إلى هذا اليوم. يا أيها الملائكة الذين انشأهم سبحوه وزدوه علوا. ولن يا قوات باركوا اسمه الكريم. أيتها الشمس والقمر والنجوم سبحوه وزدوه علوا. أيضا أيتها الأمطار والأنداء امدحي مخلصنا لأنه إلى آبانا سبحيه وزديه علوا. أعطي مجدا أيتها السحب معا والأهوية والنفوس والأرواح والبرد والنار والحرارة سبحيه وزديه علوا. أيتها الليالي والأيام أيضا والنور والظلم والبروق قائلة المجد لك يا محب البشر سبحوه وزدوه علوا. أيتها الأشجار وجميع ما ينبت في الأرض وكل ما يتحرك في المياه والجبال والغياث سبحوه وزدوه علوا. أيضا سبحي بغير فتور الرب مالك الملوك. أيتها البحار والأنهار سبحيه وزديه علوا. هكذا نحن إذ ننظر إليهم فلنقل مع هذه الموجودة من جامعها بارك يا جميع الطيور سبحيه وزديه علوا. أيها الجالد والثلج والبهائم والوحوش بارك يا رب الأرباب سبحيه وزديه علوا. سبحوا الرب كما يليق به وليس كالمخالفين يا أبناء البشر سبحوه وزدوه علوا. مجدا وإكراما قدم أمامه يا إسرائيل بصوت التهليل. يا كهنة عمانوئيل سبحوه وزدوه علوا. يا خدام الله الحقيقي وأنفس الأبرار المتواضعين المحبين سبحوه
وزدوها علوا. الله إلهي أنا هو مخلصكم من الخطر، يسدرك ومسك وابديناه سبحوه وزدوها علوا. أسرعوا بحرص عظيم يا أتقياء الرب، كل الطبائع التي صنعها سبحوه. طوها علوا بردا ونياحا أعطينا كلنا بغير انقطاع، علينا قل بتمتع سبحوه وزدوه علوا. كذلك عبدك المسكين سركيس اجعله بغير هنا ليقل مع هؤلاء كشريك سبحوه وزدوه علوا. نتبعك بكل قلوبنا ونخافك ونطلب وجهك يا الله، لا تخزينا بل اصنع معنا بحسب دعاتك وكثرة رحمتك يا رب. أعنا فلتصعد صلواتنا أمامك يا سيدنا مثل محرقة كبش وعجول سمان. لا تنسى العهد الذي قطعته مع آبائنا إبراهيم وإسحاق يعقوب إسرائيل. قديسك بارك وربي جميع الشعوب والقبائل ولغة الألسن، سبحوه ومجدوه وزدوه علوا إلى الأبد. اطلبوا من الرب عنا أيها الثلاثة فتية القديسين، صدرك ومسك وابديناه يغفر لنا خطايانا. Arresvendinere gontušus septrentis otokos Marija fmadin ben sotit tefkenin novin ani von arresvendinere gonen arši angelusis oab Michael nim Gabriel tefkenin nov ani von arresvendinere gonen arši angelusis oab Rafael nim Suriel tefkenin novin ani von arresvendinere gonen arši angelusis oab Todaki sarasil nimanani tefkenin novin ani bole brizbavine gonni esronosim shoisini gomni sherobim serafim tefkenin novin ani bole brizbavine gon biftun zona somatos litur gosin shanakron tefkenin novin ani bole brizbavine gonni ovim timismi bigotiftom lebrizbiteros tefkenin novin ani bole brizbavine gon stratiyan angeli konnimni tagman ibrani tefkenin novin ani bole شويسريغون وسنيتم بطرية شي سبران ساكيا كتب كان النوبين عني ودوين شويسريغون وبيرومين تيريوس بثنين نغبيزي كيوستف كان النوبين عني ودوين شويسريغون إلياس بيثبتيس مليسيوس بماسيتيس كان النوبين عني ودوين شويسريغون وميسيس بعرش بروفيتيس يسائياس نميرينياس كان النوبين عني فول إمم شويسريغون دافيد بيرو بسالتيسي ميزيكيل من دانييل تفكان النوبيناني والدبايم شويسريغوم يوكيم ياسف ببرز بتروس نبرس ميوبني سيفيم يوسف نمكوديموس تفكان النوبيناني والدبايم شويسريغوم ملشي سادك نم آروم زخارياس نم سيميون تفكان النوبيناني فول طبعاً شويسريغوم نيغلسنتاني بروبيتيس دمنيس مين ذيكيوس تفكان النوبيناني ولا رزبافين ريغون وبرزوم وصن فرتستيس وعن نسبي رفتيوم تفكان النوبيناني فول الرزبافين ريغون وبشيم يفتون شون ببارتينوس إفانجيلستيس أفامر كان النوبيناني والطبعاً شويسريغون شويسنيوتنا وستولوس نمسلنتاني ما سيتستف كان النوبيناني والضبعين شويسريغون بيعرشتيا كنت اسمارو ستفانوس بشرب المارتين رستف كان النوبيناني فول طبعين شويسريغون بثيوريموس إفانجيلستيس ماركوس بيعبستول ستف كان النوبيناني والضبعين شويسريغون أطلوبروس المارتيرون بشويس بورغا ورغيوس ستف كان النوبيناني والضبعين شويسريغون ثيودوروس نملانديوس نمبني كاروس تفكان النوبيناني والدوام شويسريغون فيلوباتي المركوريوس نمضامينا نمضا فيكتور تفكان النوبيناني والدوام شويسريغون كيكلافزيوس نسوزوروس نمضا خيرون نمضا إساك تفكان النوبيناني والدوام شويسريغون باسيليتيس نسيبيوس نمكاريوس نفيلوسيوس تفكان النوبيناني والدوام شويسريغون آبا بسوران آبا بشوي ما بقيس نمتك لا تفسون تفكان النوبين عن يضل بهم شويسريغون
Toboros martiros Justus nevalim tavakliam tevkenen novinani buldoveim shreseria gun alva Jakobus beversis bagius sargius nemachos tevkenen no ani buldoveim shreseria gun shres neatloboros martiros kuzmanus neionim toma tevkenen novinani buldoveim shreseria gun avakenim yohannes berson بربرني ميوليان دميان تفكان novinani buldoveim shreseria gun natloboros martiros ريابة النمرات بسنتف كان النوبين عني بلوهم شويساري بني أطلبورس أمرتيروس يولي أسلمني أسلم أبتف كان النوبين عني بول بلوهم شويساري بني أطلبورس أمرتيروس ماري بن أفسرت فسون انتف كان النوبين عني بول بلوهم شويساري بن أبصار بمن بيبسكوبوس نمساعداني مغليني كستف كان النوبين عني بول وبهم شويسارية قلنا طلبوروس مرتيروس بميث وابن سيباستين تفكان النوبين عني فول بهم شويسارية قلنا بابيرون ماتم نميو أنس نمسيميون تفكان النوبين عني فول بهم شويسارية قلنا طلبوروس مرتيروس عبايب شويني بجبري بتروس تفكان النوبين عني فول بهم شويسارية قلنا أربعك لك ببرز بتروس نم عباب قلنا ما باكاب تفكان النوبين عني فول بهم شويسارية قلنا عبايب النس بأنم ركلية نمكري بفمنن بستوروس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا إذيوروس نم بنديلي أون صوفيان مفهوميان تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا كذا بنم نمطلمي أوس نم بكرا قم سسنيوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا وبين اشتنار شير السابع بتروسي رمارتيروس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية ونوني بيريم مارتيروس بستوروس نمارسانيوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا وميخائيل بغومينوس ميخائيل بيموناخوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا خرسن تاني مارتيروس تفشيبهم كعز بخريستوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا شويسنيوت ماينوشيرا فانتونيوس مفابابلين تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا بشمس وضعا فمكارين منوشيرين استمرورس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا شويسنيوت غومينوس عبايا النسمة بعد نيل تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا شويسنيوت ماينوشيرا عبابي شوي عبابابلين تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا وابن روميوس ماكسيموس نمدوماديوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا بمي بسيت مارتيروس نيخلو انتشيت تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا يقول صواب أفا موسين ميوانس بيكا من تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أبا بخون فاتيكين يا ودورس نبماسيتيس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا وشنودة بعرش من دريتيس نواوي سابف ماسيتيس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أفا نوبين نم أفا كروس نم بن يد بفنوتيس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أبا صمويل بمولوكوتيس يوسوس مبولنا ماسيتيس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أفا بلونم أفا أبيب نم بن يد أفا بيجي من تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أفا أفكن نم أبارون أبا أنم أبا في استفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أبا برسوما عني مبريم نم يوانس نم سيميون تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا إيبي فليوس نم أمونيوس نم أرشيلتيس نم أرسانيوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا شويسنيوت عسكيتيس أبا أبراهام نم جاورجين تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا Asanasius B. Apostolicos Saveros Dioscoros tefkan النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا باسيليوس نم غريغوريوس نم بنيوت آفا كدلوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا شمس شمت شمينة الصوتي خنيك عذبينات تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا وبشتي في قسطنطين وليس نم بس نفشن تافسوس تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أبا بن ابن أبا والناس من بنيوت بن الشعب برسوما مفاتيجين تفكان النوبين عني فول وبهم شويسارية قلنا أبا أبراهام بغومينوس من بنيوت أبا ماركوس دميان النوبين عني فول وبهم شويسارية
Konstantin Stavrovoros Goke Volhini Shavrtif Canin Novinani Voltobehem Sheseriagon Ur Constantino Nim Ilaniti Oruntif Canin Novinani Voltobehem Sheseriagon Alun Fabin Parthinos Nishelent Bechrestus Tif Canin Nov Voltobehem Sheseriagon Nith Ovant Vaye Obi Vai Kata Begrantif Canin Novinani Vol Osaf Tostin Shisem Oknem Bihem Nosus David Jensog Bibi O Ebeshaini Kata Etang Sisemelshi Sadik Tobehem Ebeshoim Behyo Beniotis Owe Bibatri Arashid Abba Vatawaders Bearashid Estef Canin Novinani Vol Tobehem Ebeshoim Seriegon Notis Owe Benziki Os Ava Yoannis Bebesco Estef Canin Novi Vol ما رحمك يا ربي أسبح إلى أبد الآباد ومن جيل إلى جيل بفهمي أخبر بحقك أسامي عالت على رأسي وثقلت علي الله اسمع تنهدي واطرح عني اجعلني مثل العشار الذي أخطأ إليك وترافت عليه وغفرت له خطايا اجعلني مثل الزنية التي خلصتها وأنقذتها ونجيتها لأن عرضتك أمامك اجعلني مثل اللص الذي صلب عن يمينك واعترف بك كذا قائلا اذكرني يا ربي واذكرني يا إلهي واذكرني يا مالكي متى جئت في ملكوتك فأنت يا مخلصي قبلت إليك اعترافه وترافت علي وأرسلته إلى البردس وأنا أيضا يا الخاطئ يسوع إلهي وملك الحقيقي تحنن علي واجعلني كأحد هؤلاء أنا أعرف أنك صالح ورحيم اذكرني برحمتك إلى الأبد أطلب إليك يا رب يسوع أن لا تبكتني بغضبك ولا برجزك تؤدب جهالتي لأنك لا تشاء موت الخاطي مثل أن يرجع ويحيا ترف على ضعفي ولا تنظر إلي بغضب أخطأت يا يسوع ربي أخطأت يا يسوع إلهي يا ملك لا تحسب علي الخطايا التي صنعتها أسألك يا مخلصي فلتدركني بمراحمك لتخلصني من الشدائد المضادة لنفسي لا تحرق عدم معرفتي مثل سادوم وأيضا لا تهلكني مثل عمورة لكن يا رب اصنع معي ذالين والذين تابوا فغفرت لهم خطاياهم لكن فلتدركني سريعا مراحمك يا ربي لأصرخ مع هذا الشعب بصوت لا يسكت لأجل هذا أطلب إليك أيها الرب الإله مخلصي لا تحاكمني أنا الضعيف الخاطي لكن حلي واغفر لي زلاتي الكثيرة كصالح ومحب البشر ارحمنا كعظيم رحمتك كوني أنت نظرة علينا في المواضع العالية التي أنت كينا فيها يا سيدتنا كلنا والدة الإله العذراء كل حين اسأل الذي ولدتي مخلصنا الصالح أن يرفع عنا هذه الأتعاب ويقرر لنا سلام والسلام لك أيتها العذراء ملك الحقيقة الحقانية السلام لفخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل نسألك اذكرينا يدعو الشفيع المؤتمنى أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا المرضى اشفيهم الذين لقد ربنا يحهم إخوتنا الذين في كل شدة رب عنا وإياهم ليباركنا الله ولنبارك اسمه القدس في كل حين تسبحته دائما في أفواهنا لفز مروت جفيوت نمشيرين بابن مايس أوال تتريا سرجيكي فولتن واشتم مستنتي وناس أمين الليلويا كريا
eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. اسمه بشيسي فول خني في هو هللويا. اسمه يروب خني تشوسي. اسمه يروب نفع انجيلوس تيرو هللويا. اسمه يروب نزنا مستيرو. اسمه يروب بيرين بيو هللويا. اسمه يروب نسيو تيرو انتبيو إني. اسمه يروب نبيو انتني في هو هللويا. ميكي مول صعب شو إني في هو مرو اسمه تيرو إفراني مبشو يسليلو يجن صواب جو صواب شوبي إن صفافون هنو بصنت اللي مفتاورة وشاينين بشايني انت بيئني أفكون هنو إن نفسيني اللي اسمه بشو يسفول إن الكاين يذراكن نمني ننتير اللي يكرم على شيون وفصلوا صبن مثرسيون تيرهم بفصاجين توتت شوسينهم كلام فوتير الليلويا نيشين فيطاني نيشين سبتيروني ثيريون نمني تبنعو تير الليلويا نيشاطفين من على تيتوين تنوران تبكاين نمني لاوستير الليلويا يالخون من ارتياب تيرون تبكاهي أنخل شيرين عن برثينوس الليلويا أنخلوين معنا لأوي مرو اسمه تيرو إفران ممشوي سللويا جابزو جب فران ما فان بفوني فولشو بجينب كاين من ريخ في الليلويا عاشي سيم بطاب انت بفلاوس واسمه انتنيث او ابتير طاف الليلويا نينشين بسعي بلاست خنتيروف الليلويا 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 قوم بشوي خين وقوم فيري الليلويا جارب في اسمه خينة جلسين تنيس او معرف اونو بنجب اسرائيل ايشين في تفصام يفللويا إنشرين سيون ماروثي لليجن بؤورو مرو اسمه بفرانس او خن او خورس الليلويا خنو كم نوصالتي ليون مرو رب سالنيرو جب شويناتي ماتي جين بفلاو سللويا عاشي سيم رافش خن او غايد اشوش منجني اث او خن او الللويا تبثني لموي جن منين كتني تشي سنتف نوتيت كي خنتو وجبو في الللويا عن سيبرو اسنافت كي خن نوجيك ابجنير نوتشي ابشيش خن اثنو سللويا من صيخني لا وسيبجن صنان عنه لأوخنان بذي سللويا من طيوت توخنان بذي سنجيق بني بيابجنير خيثو انوها بفسيوت الللويا ويوفى شوفني ثوابتير وان طاف الليلويا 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 سبح الله في جميع قديسي الليلويا سبحوه في جلال قوته الليلويا سبحوه على مقدرته الليلويا سبحوه على كثرة عظماته الليلويا سبحوه بصوت البوق الليلويا سبحوه بمزمار وقيثار الليلويا سبحوه بدفوف وصفوف الليلويا سبحوه بأوتار وأرغون الليلويا سبحوه بصونج حسنات الصوت الليلويا سبحوه بصونج تهليل الليلويا كل نسمة ذلت سبح اسم ربي لهنا الليلويا تكسبتري كأيوك أيوب نظماتي الليلويا إنهنكائي توسعون استونيون رامين الليلويا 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 زكساتي أوسي أوسيمون الليلويا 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 بأوفى بالنتيب الليلويا بصوت صرخت إليك يا إلهي فمن أجل الصوم أعطيني
خلاصا عند ضعفي والمخلص من أجل الصوم اغسل أقدارنا، لأن آباءنا الأولين يعلمون أنه من أجل الصوم قد فازوا بالخلاص. داود بن يسى في ملكه ومن أجل الصوم نال الغلبة. حواء وآدم أغوتهما الحية ومن أجل الصوم تحنن الرب عليهم. حقا استنار عقلي أخنوخ ومن أجل الصوم رفع إلى السماء إلي في صلاة طلبة فأخذ. ومن أجل الصوم لم يدع مطرا يأتي. ذبيحة إبراهيم قابلها الرب إليه ومن أجل الصوم قد ضاف الله إليه. إسحاق الحبيب قدم إلى الذبح ومن أجل الصوم خلص بتهليل. ويعقوب أيضا ظلمت عيناه ومن أجل الصوم نظر السلام. ويوسف أيضا بعلي أوناس ومن أجل الصوم صار ملكا على مصر. موسى النبي تكلم مع الله ومن أجل الصوم أخذ اللوحين. نوح الصديق قابل الطوفان من أجل الصوم صنع الفلك. رجال نينوى بغتة من أجل الصوم سمع الرب صوتهم. نجالوت البار من النار بأعماله ومن أجل الصوم خلص مع ابنتي. يونان النبي في بطن الحوت من أجل الصوم خرج سليما حسنا. أفواه الأسود لم تقترب من دانيال ومن أجل الصوم خضعا بصلاته. صموئيل المسيح الملوك من أجل الصوم طالت أيام. والثلاثة فتية في بابل من أجل الصوم أطفاء النار. سادتي الآباء الرسل من أجل الصوم رد الأمم إله الآلهة. يسوع ديان من أجل الصوم ثبات المجاهدين. برودة ونياحا وراحة من أجل الصوم تكون في الدينونة. علمنا المخلص في إنجيله من أجل الصوم نخرج الشياطين. أيها المتحنين على الخطى من أجل الصوم غفر لنا خطايانا. لبونا شنصوتي تبروس بشي مرن اسمه إبران انتباش ويسيسو جتنا اسمه إيروكو باش ويسيسوس عمل خن بكران جان ريل بيسيروك ثرن هو سيروك نبكيوتنا أسوس ابن مثواب جاكي أكسوتي منذك سابت ريكي يوكاقي ابن ماتي كنين كاهي كاستوس نستونيون آمين. إكليل فخرنا وراس خلاصنا وثبات طورنا يا مريم العذراء التي ولدت لنا الله الكلمة الذي صار إنسانا لأجل خلاصنا وبعد صار إنسانا وليلة أيضا فلهذا ولدته وهي عذراء لهي العقوبة التي لحاب لها وولادتها أيضا لا ينطق به لأنه بإرادته ومسارة أبيه ولروح القدوس وخلصنا. عظيم هو من بتوليتك يا مريم العذراء الكميلة وجدت نعمة رب معك أنت السلام التي على
التي رأى يعقوب الثابتة على الأرض مرتفعة إلى السماء والملائكة نزلون عليها. أنت هي الشجرة التي رأى موسى متقدة بالنار ولم تحترق. أي ابن الله الذي آتى وحل في بطنك ونبلاغته لم تحرق جسدك. أنت هي الحق الذي لم يزرع وأخرجت ثمرات الحياة. أنت هي الكنز الذي اشترى يوسف فوجد الجوهر مخفى في وسطه. وجد مخلصنا يسوع المسيح في بطنك وولدت للعالم حتى خلصنا، لأنه بإرادته ومسرة أبي والروح القدس تاب وخلصنا. السلام لوالدة ليلة تالي الملائكة، سلام للعافيفة كرزة الأنبياء، سلام للتي وجدت نعمة رب معك، السلام التي قبلت من الملاك وراح العالم، السلام للتي ولدت خالق الكل، السلام للتي استحقت أن تدعى أم المسيح، السلام للتي أعطت الخلاص لآدم وحواء، السلام للتي أرضعت عائل كل أحد، السلام للقديسة أم جميع الأحياء. نطلب إليك أن تشفعي فينا، لأنه بإرادته ومسرة أبي والروح القدس وخلصنا. إذا تأملك أحد أياتها العذراء القديسة والدة الإله والسر العجيب الذي صار فيك لأجل خلاصنا، فإنه يصمت من أجل ما لا ينطق به ويقيمنا إلى التسبيح من أجل عظمات العجيب صانع الخيرات المتنوعة، لأن كلمة الله الحي الذي ليلة نزل ليعطي الناموس على جبل سيناء وعلى رأس الجبل بالدخان والظلم والضباب والعاصف، ومن جهة صوت الأبوق كان يعلم الواقفين بمخافة. هو أيضا نزل عليك جبل الناطق بوداعة ومحبة بشرية، وهكذا أيضا تجسم منك بغير تغيير بجسد الناطق مساو لنا كامل وله نفس عاقلة، بقي إلها على حاله وصار إنسانا كاملا لكي يحل زلة آدم ويخلص ما نهلك ويصيره مدنيا في السماوات ويرد إلى رئاستك عظيم رحمته، لأنه بإرادته ومسرة أبي والروح القدس وخلصنا. كرامات العذراء لا ينطق بها، لأن الله أرادها وجاء سكن فيها، الساكن في النور غير المقترب إليه حل في بطنها 9 شهور غير المنظور غير المحدود، ولادته مريم وهي عذراء، لأن هذا هو الحجر الذي رأى دانيال قد قطع من جبال ولم تلمسه يد إنسان البتة، والكلمة التي من الآبات وتجسد من العذراء بغير زرع بشر حتى خلصنا، لأنه بإرادته ومسرة أبي والروح القدس أتى وخلصنا. صيرتي غصنا للطهارة وإناء للإيمان الأرثوذكسي الذي لأبانا القديسين أيتها العفيفة والدة الإله مكرم العذراء، لأنك ولدت لنا الله الكلمة مخلصنا يسوع أتى وخلصنا. سلام لي لأنه بإرادته ومسرة أبي والروح القدس أتى وخلصنا. أنت
يا أم النور مكرمة والدة الإله، حملت الكلمة غير المحوى بعدما ولدت بقيت عذرا، في تسبح وبركات نعظمك لما بإرادته ومسرة أبي والروح القدس أتى وخلصنا. أي لسان جسدي يستطيع أن يتأمل كاتب العذراء القديسة والدة الإله، لأنك صرت عرشا ملوكيا للمحمول على الشروب بعين أو أن نقدر أن نطوبك، لأنك ارتفعت عن الطابع العلوي العقلية، يذكر اسمك في كل الأجيال وعلى حمام حسنة بالمسيح افرحي يا مريم العبد والأم، لأن الذي في حجرك تسبحه الملائكة والشروب تسجد له باستحقاق، والسرافيم بغير فوت يرفرفون بأجنحتهم قائلين هذا هو ملك المجد، فخطية العالم كعظيم رحمته نحن أيضا أطلب أن نفوز برحمة بشفاعتك عند محب البشر. ورحمك يا إلهي غير محصى وكثيرة جدا يا رأفتك، قطرات المطر محصى عند الجماعة ورمل البحر بينما مع عينك فكم بالحري، خطايا نفسي غير أمامك يا ربي، الخطايا التي صنعتها يا رب لا تذكرها ولا تحسب كثرة آثامي، فإن العشار اخترته والزانية خلصتها واللص اليمين يا سيدي ذكرت، وأنا أيضا الخاطي يا سيدي علمني أن أصنع توبة، لأنك لا تشاء موت الخاطي مثل أن يرجع وتحيا نفسه. ردنا يا الله إلى خلاصك وعاملنا كصلاحك، لأنك أنت صالح ورحوم، فلتدركنا رأفتك سريعا ترأف علينا كلنا أيها الرب الإله مخلصنا وارحمنا كعظيم رحمتك. هؤلاء اذكرهم يا سيدنا المسيح، كن في وسطنا صرخا قائلا سلامي أنا أعطيكم، سلام أبي أنا أتركه معكم، يا ملك السلام أعطينا سلامك، قل لنا سلامك واغفر لنا خطايانا، أغلق أعداء الكنيسة وحصنها فلا تتزعزع إلى الأبد. عمانوئيل إلهنا في وسطنا الآن بمجد أبي والروح القدس، يباركنا كلنا ويطهر قلوبنا واشفي أمراض نفوسنا وأجسادنا، تنعشمك بخريستوس نمبكيوتنا غاثوس نمبمنا مسؤواب جاك إي أكسوتي إمون. خلص العالم تأخذ. أمين. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون
يا الله ارحمنا. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. يا الله اسمعنا. كريا لايسون يا لايسون كريا لايسون. يا الله انظر إلينا. كريا لايسون كريا لايسون لايسون. يا الله كريا لايسون يا لايسون كريا لايسون. يا الله ترافع علينا. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. نحن شعبك. كريا لايسون. نحن جبلتك. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. نجينا من الأعداء. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. نجينا من الوباء. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. نجينا من الغلاء. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. نحن عبيدك. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. أنت ابن الله. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. آمنا بك. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. أنك أتيت وخلصتنا. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. تعهدنا بخلاصك. كريا لايسون كريا لايسون كريا لايسون. واغفر لنا خطايانا. كريا لايسون. لا تهمك بكرامتك. ارحمنا يا الله الآب حل واغفر واصفح لنا الله عن سيئاتنا صنعناها بإرادتنا صنعناها بغير إرادتنا فعلناها بمعرفة التي فعلناها بغير معرفة الخفية والظاهرة. يا رب اغفر لنا أجل اسم القدوس والإبراهيم برحمتك وليس خاطئا أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك ملكوتك وكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. لنا كفايتنا أعطينا اليوم. اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا مذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا أن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. نوما هادئا في حراسة الملائكة. يا رب سلام. بنديني وديكم نعمة. أشوفكم بخير بكرة. نعيشنا وكلنا.